وكيفكن يا عيوني انتو؟ معلش على الحضانة اللي حوالي والعجقة اللي حوالي، بس اليوم بدنا نعجقها، يعني بدنا نعجقها. Yes. شو بدنا نعمل اليوم؟ مقلب. ولا وحدة فيكن حكيت صح، احكوها لاسمع منيح. براء. No. مرة. لنعمل مطبخ. رح نعمل مطبخ، برافو عليكي. لا انا كمان قلت. شو؟ انا كمان قلت بدنا نعمل مطبخ. ها okay، ماريا فكرة انه نحن رايحين نجلي وهالقصص، بس نحن رح نعمل قصص كتير حلوة و نعمل المطبخ كله. ورح فرجيكم شو رح يصير، يعني رح نعمل ديكور كله شغل ايدينا. يتغير كل شيء بالمطبخ. وهلا اذا انتم جداد على القناة ما تنسوا انكم تشتركوا بالقناة. و share و subscribe. فضحتونا. الله خليكم معنا. يا جماعة بيطلعوا علي الجيران، اقسم بالله رايحة. وهدول هن الاغراض، طبعا في كثير قصص، هذا الفيديو ما حيخلص اليوم، رح ياخذنا ايام وليالي، بس رح نعمل الموجودين لبين ما يوصلوا باقي الاغراض. طبعا هون الا كمان اكثر شيء ما تعمل رح تتعب يعني. ايه انا اللي رح اشتغل، انتم بس رح تسجلوا لي لنا. عرفتوا؟ هلا الشيء اللي صاير انه المطبخ هذا صاير كثير قديم، البلاط انا عادة بلزقه وهيك، فرح تشوفوا من مطبخ قديم لا مطبخ جديد. اوه يلا نبتدي. وهلا طبعا اول شغله لازم اعملها هي هون الخزن، مع انه كثير تعبانة بس البنات مصرين انه انا اعمل شيء لانه هن بكره رح يروحوا، فبما انه هيك كم شيء نقل عني، انا نعسانه كثير بالليل، هلا شي الساعة 12:30، ف رح اعمل هون، اذا لحقت رح اشتغل هون، ومنه بشوف اذا ناقصني لسه قصص بجيبهم. طبعا هدول انا جايبيتهم من ال SHEIN، تمام؟ رح احط لكم الكودات هون عليهم، بس تاكدوا دايما من المقاس، يعني انا بحس رح يصير عندي نقص من هذا الشيء بس من تحت، رح نترك هذا الشيء ليوم الثاني، تمام؟ هذا رح بلش. اذا بتتذكروا الصالون اللي عملته، صالوني هو كمان انا اشتغلته على ايدي، يعني بحب اعمل كل شيء هيك على ايدي، وخصوصا البيت وين شوي هيك، يعني اول ما دخلنا عليه ما في شيء يعني تحسوا، فحلو واحد يغير ببيته. حاسه رح يصير عندي نقص مثل ما قلت لكم، إيه. يعني شوفوا هاي صغرت، ف يا الله رح نشوف قياسها. يلا معلش طبعا برجع بطلب منهم قبل ما يوصلوا. شوف المقاس. يعني الوحدة ما بتعمل اثنين. أنا جايبة مقاس غلط. طيب إذا عملت هيك كمان ما حتعمل. رح شوف حل وأرجع. بتعرفوا شو قررت؟ إنه هاي اتركها للمجدة، بما إنه في منها اثنين، حاسة كمان رح يصير في نقص، أو اتركها للمجدة. okay. و هدول حطهم فوق، عم تغمزني برا. حلو؟ حلو، بس هاد كان للمجلة أحلى، بيزبط أكتر للمجلة. هن اثنيناتهم نفس الشيء، بس ممكن نحن نغير يعني. شو؟ نخاطر؟ ماشي. نخاطر هيك؟ خلاص؟ خلاص؟ لا لا صح، مثل ما قلت لكم انه كان المجلة حلو، بس انه كمان موديله حلو عم يعملوا منه خزن. ها يلا. ايه بحس يعني حلو رح يطلع. شو تقولي برا؟ حلو. حلو رح يطلع؟ بس مالك خايفة من النتيجة؟ لأنه كل شيء له حلول. صح. كل شيء له حلول، يعني نحن صح إذا ما حبينا النتيجة رح نخليها حلوة. حنشوف. نزين. يا رب، بسم الله. نشوف أول شيء المقاس. لأنه هي بتتحرك كثير. ايه. هلا رح اعمل لكم شيء حلو، بس رح اترك لكم اياها مفاجأة لاخر ما اخلص عشان ما حدا يصيبنا بالعين. تمام؟ رح اترك لكم اياها مفاجأة خلص. ما بحب المفاجآت. ها؟ خاف الواحد ما تبقصنا. بس هيك بتقصيها عوجة، لازم تمسكيها من الطرفين. شو يعني؟ انا؟ ايه. لا معلم. ايه. اتركي. 1 2 يلا كنت 3. بسم الله. güzel. هدول كلهم رح يجوا ورا. ايه كويس. ايه حلو. بس بدك wow، هاي في دبانة، هاي صرصر. بخاف أنا من الدبانة. الدبانة. الحلو اعطيني هاي، ليكو شو عندي؟ عندي هاي، فهاي بتشتغلوا فيها عشان لأنه كثير مجالكة. لا هاي الطريقة عشان تلزق دغري معنا. ايه صح. ايه وكمان بتصير ساوية عندك. ايه ما بتعبي هوا. هاي جايبيتها والله هالقصص. كرمال هاي ضل ثابتة وما تنقلع. صار شيء قاعد بس يلا. لا قصدي على البلاط على صح؟ شوفوا ترى والله طالع غير شكل. هلا رح احط هاي الثانية هون. تمام هيك، شوفوا نفس المقاسات رح يؤدي للمطبخ كله. والله غير شكل سريع. فكرت حالي رح اطول لهيك 12 ثانية وتعبانة. منيح قومتوني صبايا. النتيجة الأخيرة امتى رح تشوفوها؟ بس يخلص المطبخ كله. يعني لسه مطولين. لسه مطولين. وهي اجى ماهر كمان هلا بساعدني. تعال شوف مفاجأة، تعال غمض غمض عيونك. غمض عيونك. يلا غمض. ليش جيت؟ تصطفل والله تصطفل تصطفل. شوف فتح. wow، انا اما انا هو احلى. عليكي. اما انا هو الزرعة ولا الزهرية؟ خلاص صار فيني والله افتح متجر. تعهدات وهيك. عم بقول لها افتحي محل. افتح لك محل تعهدات وقصص. خلص هو هيك. استلمي ديكور بيوت وما ديكور بيوت. لا والله بس لونه حلو والله. هذا لانه طلع هداك ما بيأدي، فنعمل هاي بنحط هديك على البلاطه. ايه. هاي لا بس حلو والله. سودا. ايه والله حلو. الله يعطيك الف عافية. وعلى فكرة كثير هين والله، دقيقة عملت هلا. ايه عن جد، يعني بس طرف واحد دقيقة. شوفي بتلمع. حابب تجرب؟ لا لا. لا تعال تعال. لا لا تعال تعال، ما في تعال بدك ما في تجرب. لا. الله عليك يا ابو عدول، الله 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 الله. تعلمت المصلحة حبيبي انا صح، انا ما بعطي مصلحتي لحدا، بس بعرف انه انت كثير يعني انا عاون هيك، انا مش انا شيء. لا والله ترجيتني يعني. لا تحكي. فا انت وورق العنب اللي فوق ولا لحالك؟ تنزل فوق راسي شيء عنيني. اقسم بالله طالع بجنن، طالع بجنن. هلا هون عم فكر احط شي ماهر. شوف هيك ما في داعي برأيي. بكره بجي بلاقي الا ملزقه منه. انتوا ركزوا على العائلة الكريمة. bye. هاي معصبة على طول، بتضل مبومة، مضل مبومة. يا ريتك مثل امك. هلا يمكن اكثر شيء عذبني والله المجلة، انه قلت لكم هدول مو مقاساتها، بس رح نحاول نعملها على المظبوط. رح احط هون لحظة شوي عم تلزق معي. ما بتستاهلي like؟ والله لازم استاهل like والله. يعني كل هالتعب مشانكم ما بتستاهل like؟ بعلمهم يعملوا قصص ببيتهم. ايه. بأرخص الأسعار، ما في داعي يجيبوا هدول اللي بيسرقوا مصاري يعني. أنا بس أحطها هيك لجوا. أيوه أيوه، فوتها فوتها معي هيك لتحت. أول مرة كنا نعملها نتعب الصراحة، يمكن لأنه كان حسها أقوى هديك. مع انه هديك بحس ارقق كانت. ولا انا ارقق. هي لأنها رقيقة هديك. ايه. بس هلا بس خليها تساع. عندي وحدة ثانية خلص حبة. يا عين ما احلى. خلص خلصنا. لسه لسه لسه، وين الثانية؟ هاي. هاي. هلا الثانية بدنا نحاول نحط نصها هون، ان شاء الله تزبط. للاسف ما زبطت على المجلى ابدا، فلازم نجيب وحدة اكبر نجيبها. الحمد لله ما كسرت شيء. فهاي وين رح نحطها؟ هون على هاي اللي هون خشب. تمام؟ تعال. هيك ماهر عم بيقول، وان شاء الله هيك بضل عنا. بكره لازم نجيب لهدول لهيدي تحت. تمام؟ هدول بيكونوا خالصين لهون. كثير كثير حلو. نعمل هيك. لسه هون في تزيينة. رح افرجيكم لقطة، او اذا ما عملتها اليوم رح اعملكم اياها بكره، ماشي؟ شوفوا هدول، هدول رح انت خذ هاي قبل ماهر من ايدي استعملها. خذ من هاي من ايدي قبل استعملها معك احسن لك. فحلو كثير لونها على فكرة، كثير حبيتها، واللمعة اللي بقلبها، في لمعة بقلبها كثير حبيتها. فلهيك يمكن ارجع اوصي منها. ايه. ما بعرف، او ماهر عم بيقول لي انا بجيب لك. هدول فراشات رح احطهم كمان من شيء انا جبتهم. بدك تحطيها على الغزل؟ ايه. ايه هون. اوه ما احلاهم بصير. بيجوا هيك. تمام، كتير بتعملوا cute. هيك وبتتلزق هاي هون هيك. على فكرة هذا الحيط أنا كمان عملته، في هون أضوية كمان إن شاء الله بدكم تظبطهم. كل شيء يعني على ايدك، كل شيء. هي إيلا بتحط حمرا. إيلا طلع بابا، فكرة كان عم طلع عليك. إذا بتحط gloss. طلعي الحمرا يا. إذا هون. عم بتحط حمرا. يا إيلا. اسمع هذا بسوم، يا بسوم، يا حيوان، ايش هتحط فرجي؟ حط حمرا. gloss. حط. فضتها فضتها. حطتها هون مطعم بتشتغل. هيك حلو ما؟ أنا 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 حطي لها بابا. أنا أنا حطي لها لماريا. wow. إلا إلا حطي لها لماريا. حطي لها لماريا. مو بإيدي. وطبعا واخيرا وصلوا باقي الاغراض للمطبخ. كنت طالبيتهم من الشي ان، وقلت ما حكفي المطبخ غير ل صور لكم حط لكم الفيديو. الاغراض وصلوا، في قصص تانية كمان جوا، في قصص رح اجيبهم بعدين مثل اغراض الملح، السكر، هدول كلهم كمان بعمل لكم فيديو تاني عليها. هلا الاهم انه نظبط المجلى ونظبط الخزن تحت، وعندي هاي تمام هون هون من جوا. وان شاء الله اذا حبيتوا هذا الفيديو بنكفي التظبيط تبع المطبخ كمان بقصص تانية مثل ورق الجدران، الحيطان، ان شاء الله بغير فيديو. بس طبعا ما حاغلط الغلطة اللي عملتها هديك اليوم اني ما اخذت المقاسات، لانه قلنا على اساس هذا يكون لهون، بس ما حاغلط هاي الغلطة. هالمرة اخذت المقاسات لتحت واخذتهم وزيادة كمان، واخذت الطول والعرض وكل شيء. حتى نفس الشيء اذا بتتذكروا يوم المجلى انه ما ساعد هيك، كانت كثير صغيرة، فلهيك اخذت نفس نفس المقاس. يلا نحن رح نبلش هلا من تحت هون. طيب. نبلش نعملهم. بتعرفوا قديش الساعة؟ بلا ما نقول لهم، احسن ما تفضحونا، لانه كل يوم عم نقول بدنا نعمل هذا الفيديو وعم نأجل. ما بعرف شو عم بيصير لنا بالنهار. صرنا فيديوهات وما بعرف شو. فقلت يلا نلحق حالنا. مع انه العيلة كلها هيك نايمة. نشوف. اوه. انتي طبيتيها يلا. لا شوي نشوف. لا لا لا، بس عم بجهز لك. امسكيها هيك شوي. روحي. بس شو بدنا؟ بدنا المقاس. لا كمان. ايوه هي الطريقة. قومي. احنا بدنا نقص نقص على السير. ها طبعا نسيت اخبركم انه براء ورا الكواليس هي اللي عم تصور وهذا. يميني، يلا انت صوري يلا. ايه عادي، هي بتصور بس بتضل مرتاحة. انت هلا تعالي امسكيها شوي اشوف الطول من هون. نزليها. لا. هو نزليها، ايوه نزليها اشوف الساوية. ايه. هي شوي طالعة. من هلا اتخانقوا. هيك عشان ما يصير فيها شو؟ طاجة. يلا قومي وقفي عشان ما تصير هيك هيك لك هيك. انا بخاف من هيك قصص. يلا ركزوا، هاي احلى مرحلة عندي. طبعا بدنا انا مجهزة المهمة. نعمل هيك. راحة نفسية. راحة نفسية. نوم. بس العب. العب، تنزل الكاميرا. اعطيني هاي. يلا. لا بس عشان نفتح. هلا بتعرفوا شو حجيب؟ بكره بجيب مسكات على شكل هيك إيه. الالماس، شفتهم على شي ان طالبيتهم. لا هلو كيتي. لا المسات هيك بيجوا مثل الالماس وهيك، بس مو الماس حقيقي. حلو الماس حقيقي. تعال نجيبها من هون نبيعها من هون. طبعا يا جماعة نسيت اخبركم انه براء وليلاس فتحوا قناة للاطفال، عندهم محتوى كثير حلو، تحديات ومقالب قصص بحالهم. رح احط لكم رابط صفحتهم تحت بال bio، كمان تابعوهم واجبروا بخاطر بعض. خلينا نكفي، خلينا نكفي عشان يحبوك العالم. طب امانه تابعوهم، حرام، فرحوا هالولاد عشان هيك تفرح. هلا ايش عم تساوي؟ طبعا بعد هذا الفيديو ان شاء الله رح بلش ابتدي بالغرفة النوم، رح نظبط غرفة النوم. خلينا نظبط البيت بالمرة. والله لا، غرفة النوم بدها شوية هدوء لانه رح يكون في ورق جدران كثير بالغرفة، يعني الغرفة كلها بدها تنعمل ورق جدران. يعني الغرفة كلها تبدا تنشال. ايه القلبة كلها تبدا وهي تنشال. بده يكون عمو فيها، مو انا. اكيد يعني. انا بهديك المرحلة علي بس اصور. عيد ميلاد الا بعد 3 ايام. ايه صح، بس ما حخبركم شو حنلبسها، رح اترك لكم اياها مفاجأة. انت اكتبوا بالتعليقات ايش برامج اطفال بتحب، انت اكتبوا. او شو بيلبق لك. ايه شو بيلبق لها يعني، جمالها، اناقتها، ادارتها. ادارتها؟ ايه. طلعت لك. ها؟ عم بقول طلعت لك. طلع. لك طلعت لك. فكرت الي قلت عمو ايش بقى قلبت عليه؟ كله لانه قلت لك جليش جليات؟ يه يا براء. شوف اعطوني رايكم بالله عليكم. اوه انت انت طلع من الفيديو. انا شو؟ كنت انا خرافية خرافية خرافية. انا مرت عمك وليك احترمي حالك. سويتيها خرافية عم بقول لك والله. تعال نسوي هاي. ما بتزبطيها على السوا. الا هون مصدومة بالديكور الجديد. انت بوسة بوسة لمتابعينك، بوسة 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 بوسة. بس حاولوا. هلا صار وقت شو؟ ما تعبي المجلة مي. اوعى. صار لي ساعة بنشفها. هلا صار وقت شو؟ شوفوا قومي. حلوين ما؟ هلا باقي لي الجوارير. هون احسن احلى شيء هون نفسهم، يعني صاروا طقم. لولو احلفي والله 3 مرات. والله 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 بدك تصومي 3 ايام. تمام. وين هاي؟ وين هاي؟ يعني هيك شوفوا. أنا بس انا بدي ما اشوف نقطة، ها؟ نقطة بدها تتمسح هيك بتيارك بدها تتمسح. ايش بك؟ ايش حكيت؟ عمر مرت عمكم انا منيح، لازم انتوا تقولوا لي نحن بدنا نساعدك، نحن بدنا وين هاي. شوفي براء ما حكت شي، فرحت. شو فرحت؟ يلا بس انا مبسوطة. هاي شوفي هيك تربيتك. ما لقيت شيء. انا مالي لاقة. شوفي تربيتك. ما لقيت شيء، ايش بدي امسح؟ لك مسحيها بمحارم بشيء ماشا بدها تقلع. ايه ضحكي وافرحي معي. زبطي. شوف حلوة. شو بصير معكم اخر الليل؟ ما بتخلوا الواحد ينام؟ حول حول. هلا حدا بيشتغل، الواحد بيشتغل بالنهار. نحن بنحب نشتغل بالليل. ما عشان نكون عائلة كلها نايمة. الله انتوا اللي حدا بيشتغل وانتوا موجودين؟ والله ما فيكم عقل. هلا اذا ضل معنا وقت بنعمل حيطان، وخلي مصطفى هو يساعدنا بالحيطان. نعم؟ ما سمعت. قطش الكهرباء اللي لك. عادي ما في شيء. تصبح على خير. بساعتين بيخلص الحيطان. وانت من اهله. طبعا هون اعطيت الكاميرا لبراء تصور لي انا عم بعمل البلاط، فطلعت عم بتصور سريع سريع، يعني تصوير سريع. يا الله انا حسيت تصوير فاشل، يعني قلت يا الله عم بطلع هيك على الكاميرا عم كله سريع. فلهيك هلا نحن هون بلشنا بالمجلى. برجع بقول لكم اذا بشوف شيء على المجلى هون ياي ياي ايش بده يصير فيكم. ماشي يا كان لقط البرغشة. لقطتي برغشة؟ غسلي ايديكي، روحي على الحمام. ايش جات؟ هلا هيك هاي الطريقة هيك كلها عم بتصير. ترى ايدي مو سود لهالدرجة هاي يا جماعة، بس الإضاءة اقسم بالله. يا ليكي ايدي كيف طالعين؟ يا والله مالي سود، انا بيضة، انا بيضة والله. هاي يعني تخنتيها والله بيضة انا. ما شاء الله، حتى امك مصدومة. هاي بالثلج. ايه ايدي أكتر شي تعبت فيه كان أنا. مين تعب أكتر شي؟ أنا. أنا بالذات. قولي انت هاي الورقة التحتانية عملك مو كلها، من جهتين. يا جالكتوا. لا. ياي صار خربطة، صار خربطة. بس هذا حبيبي كده. طلعوا الأناقة. تمام اشوف. ثواني ثواني اسحبي شوي كمان. لا. يصير عندي هون كسر بالبلاطة فقصي. هون؟ إيه. طلعوا ياي ياي هلا طلعوا ايش بتساوي. انا حفظانتها هي مرة سويتها لانه هاي عشان تصير هيك خط واحد، عرفتوا؟ ما يصير في حفرة هون. هيكو سهلة ملزقة. قومي شوي هون لانه هون الشغل عندي. يا ما احلى. تلمسته كثير حلو. عم بقول تلمسته كثير حلوة. كيف يعني تلمسته حلوة؟ اديني انا سودا. لا لا سودني. شايفين؟ هلا هذا طبعا ما حنترك المجلى هيك، تمام؟ لا بدنا نغسل هيك ويطلع المي. هلا هون كله بدنا نظبطه لانه في عندكم مكان اوسع من مكان. والله ندوس اللون عملت هيك. طيب تخيلي هيك ما في مجلى. هاي كل شوي بتخرب هذا شغلة. مكان البلاطة. ما أحلى لمسة صارت. شايفين؟ هلا بروحوا ايش بكتبوا لنا بالتعليقات ليش هذا ماسكة مشط قدام الكاميرا؟ ايه عادي يا جماعة، بدنا نشتغل، تعلموا. ايه صح يعني. مشانكم يعني عم بتساوي. وحاليا الساعة 6:30 الصبح، طبعا كل البيت نام، تركوني لحالي أنا. لحظة بفرجيكم. شوفوا شوفوا هذا. شايفين؟ طبعا الإضاءة بتلعب دور، تمام؟ يعني شوفوا، شايفين اللون كتير حلو على الواقع، يعني شوفوا ما مبين، يعني اخذ شوي، يعني مظلوم اللون. عرفتوا كيف صاير على فوشيا زهر، بس كتير حلو يعني ركزوا. بس انا حبيت الصراحة، حبيت هاي كمان. شوفوا، وهي طبعا اني تعطر وهيك. اجيت لحط من هدول، لسه عندي كتير فراشات، اجيت لحطهم. بصراحة تعبت تعبت، ما عاد اقدر، تركوني لحالي يعني اول الشغل، يعني يا دوب بلشت لهون البلاطة، قال مرت عمو بدنا ننام، قلت لها إيه روحوا ناموا مرت عمو عمري. بس الحمد لله يعني هاي حبيتها كتير، ما توقعتها هيك تصير. ما اكتبوا لي بالتعليقات طلعت شاطرة بهذا الشيء وتغير المطبخ. طبعا هون رح تتساءلوا ليش ما حطيت هون، صراحة ما عاد لي خلق وما حيبين كتير، واذا بدي احط بحط بس بالوجه لانه ما قد اصلا، عرفتوا؟ بس نظبطها ان شاء الله فيديو تاني. بس اجيب هدول القصص رح غيرهم كلهم وهيك. انا عليه عملته وغيرت شوي الروتين. طبعا السجادة كمان بدنا نغيرها وهيك. يا برقاتي انا حبيت، ويا رب الله يعطيني العافية. وما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيهات وتعملوا لي لايك حلو لاني كتير تعبت. تمام، وهلا بحب لكم تصبحوا على خير.